ابعتي لي صورتك بالبيكيني، ابعتي لي صورتك مثلا، sorry على كلمه، خصرك كيف، يعني كيف بيتقبلوا هن او ثلاث ارباع مشتركينك المان، عرب، كذا. انا ما بطلب من البنات صور. بطلب منهم فقط مقاسات. انا بعتبر المشتركة هي بنت، يعني اختي، امي، بنتي، بعتبر حدا امن فيني. يعني انت ما بتقول لها ابعتي لي صورتك بالبيكيني؟ اكيد لا، انا بقول لها يا بدون صور. حلو. حصرا، مع يا اما بلبس مثل اللي بتطلعي فيه بالشارع، او تبع البحر للمحجبين قصدي، يعني هذا بيكون على قد الجسم يمكن. حتى لو هي free وبتطلع بلبس sport بقول لها بلبس محترم. طب كيف تقدر تشوف لكن الجسم؟ بالمقاسات. بالمقاسات. انا ك coach في يعني قيسي مثلا بالضبط، بطلب منها تجيب ماسوره تقيس بعض المناطق بجسمها، بكفيني المقاسات. وباخذ منها شوية اسئلة عن ال lifestyle تبعها، عن شغلها، عن حياتها، عن امراضها. هذا الشيء كافي جدا الي ك coach، ما في داعي للصور.